تحت ظلال الزيتون، تحت ظلال الزيتون، تحت ظلال الزيتون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في خريف كل عام تأتي الطيور المهاجرة من أوروبا قادمة إلى سواحلنا في مصر في مدينة مطروح، وهنا تكون هواية الصيد لأبناء البادية في مثل هذا التوقيت. وكان لنا لقاء سابق مع عمر حميدة بالبسطة حول هواية الصيد بعنوان هواية الملوك. نواصل معه هذا اللقاء. عمر حميدة، أهلا بك. أهلا وسهلا. وكنا قد تحدثنا عن هواية الملوك في لقاء مطول. نريد أن نعرف ما هي وسائل الصيد التي يستخدمها أبناء البادية في محافظة مطروح. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا وسائل الصيد في مطروح زي أي دولة في العالم غالبا تنحصر في أمرين الأساسيات، يا إما الشباك يا إما الأسلحة. يا شباك يا أسلحة بالبنادق، وفي بعض الوسائل بالبنادق. تمام. نبدأ بالشبك. كيف يستخدم أبناء مطروح الشبك في اصطياد الطيور المهاجرة والقادمة من سواحل أوروبا؟ تتعدد وسائل الصيد بالشبك. وتبدأ بأقدم وسيلة اللي هي المنصاب. إيش هو المنصاب؟ المنصاب هذا عبارة عن قطعة شبك صغيرة تحطها على حطبة صغيرة في البحر، متر في متر مثلا متر في متر. تحطها على حطبة، سواء الحطبة نيبتة أصلا زي المتنين، غالبا على المتنين أصلا ما فيش شوك ما فيش هيك. أو أنت تقطع حطب لو مكان اللي عايز تنصب فيه ما فيش متنين ولا فيه حطب، إنك تجيب حطب من قبله وتنصب الحطبات وتحط عليه شبكة وتشد شبك الأورا ودير نظام حليق تقفلها بالحيط صغير. لازم يكون اتجاهها قبلي ولا اتجاه؟ لازم اتجاهها قبلي. لازم. ليش؟ أي طير لما يجي لازم يهلب المكان اللي حينزل فيه الأول، بعد كده يرد وياخذ الريح وينزل. ليش؟ فطرة الطير حاجة سبحان الله. سواء ممكن نقول لك على طريقة في الحليق يعني، بس خلينا في المنصاب. طب هو الصيد بسمين فقط ولا ممكن أكثر من طير؟ وممكن المرعى. أي طير يبحر. يعني إيش يبحر؟ يبحر يعني يتخفى. تمام. طيب نعم، عيد منصاب تو. تمام. جبت متنين وحاولت ننزع المتنين من كل المطرح عشان نجبر الطير يخش عليها. أيوة. طيب نحطها فوق المتنين ولا ندير وضعية معينة للمتنين؟ تدير وضعية ممكن تديرها على نظام خيمة. انك تجيب حيط وتصبي المتنين بالمنظر هذا. المهم تدير مكان يخش منه الطير اللي هو اتجاه من قبله، وتحط شبك فوق منه وتشد شبك بس بتمسك طير واحد. ممكن تلقى 3-4 جوا عادي. ما انت الطبيعي بتاعك. طيب السمينة لما تخبط في المنصاب؟ مش تخبط السمينة. الصيدة كالآتي. بالنسبة للصيد المحترف كان لما يجي عند أي علوة قبل ما يدير المناصيب ما يخليش فيه أي حطب خالص غير اللي حيحط عليه الشباك عشان يجبر أي طير يخش جوا. تمام. فلما يجي ساعة الصبح ما حدش يقربه خالص. لما يجي ساعة الصبح السمين يطلع من البحر، أول ما يجي عند الحطب هذا ينزل. طبعا تنزل تجري هتخش في الظل على طول. ساعة الصبح الظل يبقى وين؟ يبقى برا الشبكة. برا غرب الحطبة. تمام. لأن الظل هذا هو يعني أساسي في التخفي بالنسبة للطائر. لو قعدت في الشمس حيبقى مكشوف، وأحيانا تبقى الدنيا حر وهو إيش تقي من حرارة الشمس يعني. تمام. فلما ترتفع الشمس والبواد يقول لك صلبة الشمس يعني، فغصبا عنها السمينة حتطلع من غرب الحطبة وحتلف وحتخش جواش بحثا عن الظل. تمام. انت في الفترة هذه كلها سبتها ساعتين 3 ساعات 4 ساعات. تراقب فيها من بعيد ولا ممكن ما يكونش قاعد؟ لا تبقى قاعد بعيد غافر المكان فقط، ما تخليش حد يعدي منه. تمام. ما تخليش حد يصيد فيه بالعربي. تمام. خلاص جت صلبة الشمس نبدأ عاد نمشي. طبعا الفترة اللي سبت فيها السمين الفترة دي كلها شعرت بالأمان. فحترقد السمين لأنه جاي مسافر من مسافة طويلة. تمام. فبالتالي فهو محتاج، هو الطير لو شعر بالأمان في أي مكان يركض. فمالك السمين بدليل إنك صيدت الخرطوش هذا لو في القيلة ممكن يدوس على السمين وما طارت. وياما السمينة تعدي عليه تدوس وهي قيادة وتعدي وتكمل اللي أنت حقيتها وهي حقاتك. وما زالت في نوم. تمام. فيجي فترة القيلة يخش طبعا يبقى نظام أشواط المناصيب. فتبدأ من قبل أشواط كيف؟ أكثر من منصاب كذا صف. مش تمام. أكثر من منصاب، أكثر من صف. فيجي من أول واحد من قبله واحدة بالراحة يعرف فيه. فهي لو حق فيه سمينة طبعا حتحاول تهرب وتطلع من الناحية الأخرى
حتطلع منين؟ من عند الشبكه، حتى تمد ايدك وتمسكها. طيب ما انت قافل الشبكه بالحيط. انا قافلها. طب ايش اللي يمنع السمانه ان هي ترد؟ ما هي اصلا لما تحقق حتطلع تتجه ناحيه هي الشبكة. خايفه منك بس. خايفه منك. طيب لو خشت جوا هل بتلخبط ما بتقدرش هي انت تطير؟ المنصاب دائما العين بتاعتي بس واسعة. يعني في سمان بينجو من المنصاب. في سمين بينجو احيانا تبقى إنه برا، يرد. تبقى برا تطير في اتجاهك، يعني انت مش تطير في اتجاهك، فانت لازم تبقى فطن اصلا. وتقول لك هيك. هذه كانت اقدم وسيله للصيد بالشبكه. المنصاب غالبا تو مش مستخدم. لا، في قليل خالص بس. تمام. الوسيله اللي بعدها؟ الوسيله اللي بعدها، طيب واحد جاء في علوه ودار فيها مناصيب. تمام. وفيها حطب اصلا، فهو مشي في القيل بحث ويفتش في المناصيب، القيه حطبها ما فيهاش منصاب، فيها سمينه راد. لازم هنا يبتكر وسيله جديده للصيد السمينات. كان حتى اللي احكي لك تو ما فيش اسلحه، ما فيش خرطوش، تو وسيله الشبك فقط. تمام. شبك. لا، واصلا مش موجود الخرطوش، كان المناصيب هذه قبل الخرطوش زمان، قبل ايام الام مرحين. قصه ام مرحين هذه حنرجوا لها ان شاء الله. تمام. فكان لازم في وسيله للصيد. طبعا ربنا ادانا عقل، واي صيد فطن، اي صيد مخه نظيف، يعني ايش لازم يبتكر وسيله للصيد. تمام. ايا كانت. فمعنى ان في طير راقد قدامي ونبيدي مسموح لي ان اقرب منه مثلا مترين ثلاثه ومش هيطير، ايش المانع اني نمسكه؟ فانا جت فكره بالايد على طول. لا، بالايد صعب. ممكن يعني في كذا مره مسكناها بالايد وكذا مره تقدر تمسكها، بس مش كل محاولاتها تنجح. فممكن ندير وسيله حلوه. اي شيء داروا حاجه اسمها الرماكه. تمام. الرماكه دي عباره عن ايش؟ عباره عن قطعه شبك ممكن 2 متر في 2 متر. تمام. يتخللها من احد الجوانب حبل طوله حوالي 10 متر في جانب واحد بس. في جانب واحد. وانت تجيب الشبكه تخليها في نص الحبل بالضبط، وتربط طرف من هنا وطرف من هنا عشان الشبكه ما تتحركش. تمام. الرماكه عيبها انه لازم يستخدموها 2، ما ينفعش واحد يصيد. تمام. فانت تحتاج معك واحد. انا تلف تبحث لقيت سمينه مثلا مراقده، هيتم كيفيه الصيد بها ازاي؟ هيمسك صاحبك اللي معك طرف وانت طرف، وتبحثوا اتجاه الريح ازاي. نفترض ريح شماليه، قطعه الشبكه اللي نحكي لك عليها دي لو لميت اصلا هتبقى حته صغيره قدك، لو مترين في مترين. فانت لما تشد طرف الحبل وصاحبك يشد طرف الحبل، الشبكه بفعل الرياح هتنفرد. تمام. ما عادش تبقى نيزك زي الرايه هيك، تبقى زي الرايه. فهو يبقى ماشي من هناك وانت ماشي هناك، والتفاهم طبعا ما فيش كلام، وتبقى ماشي لغايه لما تخلي السمين اللي قاعده في الحطب هذه الراقده تشدك لغايه لما تجي فوق منه وتنزل الشبكه بالراحه. طبعا انت لما تصب الشبكه هتنزل بالراحه، هي في الاول مشات معك تغطي، هي تغطى. فتنزل الشبكه بالراحه، خلاص غطيت الحطبه اللي فيها، خش عليها هتحاول تطير. طبعا ايش خلاص انتهت. هذه كانت الرماكه. طب الرماكه ايش اصبحت؟ هي وسيله الصيد كانت اللي واحد اصلا كانت انجح من المنصاب. انجح من المنصاب. ليش؟ لانها متنقله. حاجه اخرى، المنصاب هذا كان حاجه شخصيه اللي انتم ما عندكش. بعدين المنصاب لازم وقت الظهيره، لكن هذه في اي وقت بالضبط. وممكن انت تطير منك، لو طارت من المنصاب ونزلت في مكان اخر خلاص ما عادش فيها امل. يعني اكل عيشك على الطير الناعس. كان البوادي يعني اغلب صيدهم بالرماكه بالنسبه للصيد السمين. في واحدين يصيدوا بها لغايه. طيب مسكت السمينه بالرماكه بعد الدريش قصب على طول يعني هذا قصدي. بعد ما قصبها ماشي، انت قلت حطها وين؟ ايوه. وبعدين كانوا في ثيابهم يربط ثوبك يدير، ما فيش صرصر ساعتها. صرصر يعني ايش؟ صرصر هذه عباره عن يعني زي السبتك صغير اللي فتحه صغير تحط فيه الصيد الحي وتقفل عليه. بالنسبه اللي يصيد بحليق واللي يصيد اللي هو محتاج الصيد انه يبيع فيه. لان اغلب كان في ناس بوادي في الفتره دي واجده خاص، يعني حياتهم بسيطه. كان وقت السمين بيبيعوا فيه، يجيب 10 15 سمين يمشي السوق يبيع. مسكت السمينه بالرماكه قصبتها بس ما تذبحش. ما تذبحش لا. ليش؟ لو انت عايز تاكلها تذبحها وريش على طول. لازم تريش على طول. لو ما ريشتهاش سمينه لحمتها رطبه ضعيف والجلد بتاعتها ما تستحملش. لو صقعت وانت تريش فيها لازم تسلخها. لازم، خصوصا الحته اللي عند الرقبه. عشان هيك تقصبها يعني تنزع الريشات اكبر عدد من الريش اللي في الجناح عشان ما يطيرش، ما يقدرش يطير. بعدين مرة قصبها. احيانا الواحد بدو يتكلم مع واحد مصري يجي في لفظ معين هيك يوحل. والله كنت نصيد في البحر، بعدين عسكري كان جي يقص في الملطاش، وبعدين جانا باني يا عمر مشيت شورة طلع سمينه من جيبه. هو كان يقص في الملطاش، قال هنجيب 5 6 سمنات ناكلهم في النقطة. عسكري حدود.
فطلع السمينه من جيبه، انا قلت مقصبه اكيد وسايبها في الارض. جيت نبي جيت قرب منها السمينه طارت. استغربت خالص، قال لي يا عم نصيبك، كنت عايز اجيب سمان للنطق ما جبتش غير واحده، قلت اديها لعمر. جيت نقول لك كنت قصبتها، ما عرفتش نقولها ازاي، كنت شلت الريش اللي في جناحها. فالواحد ايش لو اختلاف ثقافات. فهو لو الواحد عاوز ياكلها يذبحها على طول. تمام. لو عاوز يبيع يقصبها. يبقى اخذنا المنصاب واخذنا الرماكه. في اخرى؟ في الحليق. امر جديد يعني، لان في الفتره ديك ما كانش في حطاب كبار واجد، ما كانش في جنين واجد، معدوديه الجنين. انا احكي لك يعني قصه. اذا الحليق جاي من كلمه تحلق. حلق الشيء اي احاط بالشيء. احاط بالشيء. وهو وسيله الصيد ليست قديمه. يعني هو قديمه، بس بالنسبه للرماكه والمنصاب لا هو احدث حديث. السبب انه ما كانش في احتباط كبار، ما كانش في جنين كبار واجد يعني. تمام. الجنين كلهم حاجات جديده. طيب قدامنا حطبه، هل في حطبه معينه نحط فيها الحليق ولا ممكن اي شجره؟ هو اي شجره، لكن دايما غالبا نقي الشجره المميزه. مميزه في ايش؟ في الاخضرار. الطير يرغب في الحج الخضراء. اللي هو النتل الكبار. الكافور افرس، الكاسي. افضل حج الكاسي. افضل حج، فهو قلت لك الطير يرغب في الحج الخضراء. طب التينه ينفع؟ تنفع، بس التينه مشكلتها حساسه، واصلا شجره مثمره، الواحد غالبا انه تجمع فيها فتبقى نصبها فينصبوا فيها تعطل. لكن والزيتون ينفع برضه، كل ينفع اي شجره بس تنفع. الكاسيه افضل. الكافوره والكاسيه والنتله والجزورين افضل. والجزورين حتى لكن طبعا النخاله ما ينفعش طبعا. صعب. في حد في نخال. في قبلك يديروا في نخال واشكي طبعا. بس هنا عند عدم وجود الانواع الاخرى. ما تحكيش عن النخاله اللي هي العيله خالص. في الواشك اللي تبى فيرش يعني ارتفاعها بسيط، مش اللي فخر الدنيا. صعب تدير منتار. فالحليقه عباره عن جبت الشبكه طبعا بتجيب كميه كبيره. ما تتكلمش على منصاب ولا الرماكه، تتكلم على مستوى اكبر يعني ممكن 20 متر 30 متر على ارتفاع حسب الحطبه والشبك. بالضبط. طيب نحن نحط الشبك على، خلينا خط النتله. تمام. نحط عليه شبك، ندير الفتح من قبله ولا من حريق؟ من قبله. نفس النظام. نفس النظريه. فطره عند الطير. يعني انت تتفرج على اي طير مثلا هنا جنينه، اي طير طالع من البحر هو خلاص خذ القرار انه ينزل في جنينه، حينزل في الحطبه هذه في جنينه هذه، حدد خلاص قرر هيعدي يهلبها، وبعد ما يهلبها يجي من الاتجاه الجنوب ويبدا ينزل. اكيد في سر، الله اعلم بالسر. بس في سر طبعا. كل انواع الطيور لازم. تمام. جينا توا نصبنا نحطه في الاخر نشده من بحري. تنصب حلقه احاط. تمام. رتب تحجيبه بالنسبه للمراه. تمام. راس المراه زي الشجره. غطيها انتك وسيب الفتح اللي عند العيون والخشم والعين. غطيتها وشد لورا حتى الورانيه اسمها منتار. المنتار جايين الطير ينتر فيه. طيب بعدين نحط حيط. عشان الحيط لها اسم؟ لا مالش اسم. اسمه حيط. ناصب. دير حيط، طول المنتار طبعا حسب ارتفاع الحطبه. نطول ليش المنتار؟ ما قلت لك حسب ارتفاع الحطبه، ما انت لو المنتار مشدود ممكن الطير يخبط ويرد. كل ما تطول كل ما تتاكد انه ايش؟ لان الطير توا لا سبيل للخلاص. جو الطير نزل جو الحطبه اللي عليها الحليق. كيفيه صيده انك تصدر اي صوت، تصفق، تصفر، تعيط، تدير اي حاجه انه تجبرني يطير في اتجاه الشبكه. طب لو هو طلع خبط في شبكه مديوره بميل، هيخبط في شبكه مش حيرد عليك، كل مدى يسمع في الصوت هينزل تحت، كل مدى ينزل تحت لغايه لما يخش الشبكه تحت هذه. ايش انواع الطيور اللي تمسكها؟ كل الطيور بلا استثناء. اي طير ينزل في الحطبه حتى النغاق. البلشون والنغاق الحمراء تمسكها. الحمراء بس. الحمراء الطير النغاق الحمراء غالبا تنزل في الحطبه من فوق. بس مرات يبقى فرق، تنزل وحده فوق، في وحدات يطمن ينزل جوا الحطبه. لكن الشهبه ما يجيش بالكل. الشهبه نادر تنزل في الحطبه، وحتى لو نزلت تبقى فوق. والابيض والناصح ما يجيش بالكل. كل ينزل فوق. البلشون هو اللي يخش جوا الحطبه. بقعوده طبعا على طول. اساسي. اصلا للقمري والبصفير والطير الصغير. الطير هنقوله بصفير بعيد عن الحطبه اللي فيها الحليق. ازاي نجبر نخليه يمشي للحطبه اللي فيها حليق؟ نظام تجليه. تجليه كيف؟ تجليه تجي تخلي الطير بينك وبين الحليق، وتجي تخش في اتجاه تخوفه انه تجي عليه من بعيد. تبقى تجلك من بعيد انه هو ينقل من طير المطرح للمطرح. والتجليه هذا غالبا للبصفير والطير الصغير. قمريه صعب يعني انك تطيرها الا الطياره من جنين لجنين. طيب انما سمح طبل يقول لي يوشك، يعني ايش يوشك؟ يوشك يخلي الطيور يخشن جوا الحليق. وخاشن جوا الشك هشك.
دير اي حاجه صفق، دير اي ضوضاء، اي صوت لكن مزعج. ما فيش صوت زي اللي كنا نديروا فيه الفخ مثلا زمان؟ لا حاجات في التراث ولا لا ما فيش. لا. هل كان في طرائف اثناء الصيد بالحليق؟ والله الصيد كله طرائف، انت تتبع الصيد هذا كله مواقف قهر، مواقف طريفه واجده عاوزت 100 حلقه يعني. بس بالنسبه للحليق يعني اتذكر قصه طولوا يحكوا فيها عن شقيقي علي حميدة عليه رحمه الله، انه فرق بلاشين خش في الحليق في القصر. انا ذاك كان يصيد مع العائله، فهو ايش مش عارف من اللي خش جو المنتار تم يمد له ويقول له قصب. يعني طبعا البلشون هذا لما يخش في الحليق ما يخش في المنتار، يتعلق في شبكه ويطول ما خش تحت. فكان يخش في اللني ويمد يقول له قصب، فكان اللي يمد له كان يكسر كراعي ويعزق برا. على اساس ايش؟ انه خلاص مش هيقدر يجري، مش هيقدر ينهي. فطير بتاع 3 ولا 4 طارن كراعين مكسرات. طارن ما انت كسرت كراعي وعزقها برا خلاص. يستنى الاخراج. عليه رحمه الله. طيب هذا الحليق في درة طبعا، في حليقة ايش هذا بالنسبة للثيبت على طول. في ممكن ناخذ قطعة شبكة صغير ونمشي فيها جنينة نلقى فيها شحاين. نجي في اخر حطبة مثلا في بحري وننصب على طول وقتك. وحاطات ونجلي. هذا حليق نقال تمسك اللي فيه ودولك وتحاول تطب في جنينة اخرى، بدل ما انت تجلي لا انا اللي نمشي له. النصب تكون سهلة مع طيب لما تكون في فتحك تقدر تلحمه كيف؟ بعود تمسك عودك وتخيط. تخيط على طول. كل حاجة وسيلة ودائما تلقى فيه حنيش. كم مرة في واحد من القاهرة حق حطبة عليها حليق، بهت في الحليق عايز يستوعب الموضوع، قال يا كل ده عش عنكبوت. حقيقي كل ده عش عنكبوت. سبر التيل على الدراج. هو مش متخيل ان في شبك. انت في حطب تو من الكبر بتاعتهم يتصلوا بعربيات الكهرباء عشان يوصلوا الحلقة. طيب نتكلموا على تقدر فيه الثعابين احيانا في الحليق؟ على طول مش احيانا، لانه بينتفع حتى هو من الطيور. اصل الشبكه هذه مصيبه للحنش. هو اصلا جاي الصيد شهر 9 يطلع فيه كل البراثم وكل الكائنات الحيه بما فيهم البني ادمين يطلعوا عشان ياكلوا. فالحناش هذا من ضمن الحاجات اللي تطلع انه ياكل طيور سعرات حراريه تسد لغايه السنه الاخرى. طيب لازم الحليق نعطيه برمه، ما ينفعش نسيبه لثاني يوم؟ لازم تعطيه برمه قبل العصر. لو صار وسبته ثاني يوم لو لقيت طير لازم تلقاه متاكل، صعب انك تلقاه حي طول الليل. في بسيس وفي ثعلب وكذا مره نجونا نلقى ريش في المنطار. تمام. هيك خلصنا النوع الثالث اللي هو الحليق. هل في صيد اخرى بالشبك؟ في طبعا. ايش؟ الملطاش. الملطاش هذا طبعا يعني للاسف يعني مطروح كلها تقلد، ما فيش ابتكار بالنسبه للصيد. قليل بعض الحالات ممكن نحكيها لك اللي فيها ابتكار. الملطاش هذا طبعا كانوا يصيدوا في العريش وشمال سيناء والدقيق. جاء مطروح انا سنه 97. من قبل الملطاش عباره عن ايش؟ عباره عن شبكه طويله ومنصوبه على عمدين ومشدود بحبيل، عباره عن ملطش للسمينه، وهو مديور للسمين اصلا، لان السمينه طائر يطير على ارتفاع منخفض وسريع وما فيش ذكاره ما فيش فرامل. يعني وهي طايرك لما تلقى شبكه ممكن تحق شبكه بينه وبين متر، عبال ما تلم روحها خلاص تكون ايش خبطت في الشبكه. تبقى شبكه مرفوعه على حبلين، مثلا لو الحبلين ارتفاعهن 3 متر يبقى شبكه مثلا 5 متر، يبقى في حتى زي الجيب. الجيب اللي يسمينا مجرد تخبط بقوه الاندفاع تزق شبكه تطيح في الجيب خلاص ما عادش تتحرك. خصوصا لو الرياح ايش مخمده تبقى شبكه مرخيه، بس احيانا تبقى الريح حريه شديده تبقى منفوخه ممكن تطير اخرى. هذا الملطاش وموجود حاليا سنه 97 اول ما ندار في مطروح. 98 بدا ينتشر. سنه 2000 من الحمام لغايه السلوم ما فيش مكان كل الشباك ملطاش. هيك انتهينا من الشباك؟ لا لسه في تطورات برضه كلها. ايش تو الملطاش هذا مديور ليش؟ للسمين. وتمسك فيه حاجات اخرى، تمسك فيه قمري، تمسك فيه اي طير يطير على ارتفاع منخفض وسريع. داروا ملطاش من للشحاين بس ناعم خالص زي عش العنكبوت. نفس الطريقه بس تجي في جنينه وتنصبه وتشده. وداروا طريقه اخرى نظام قون، انك تزرع اي حاجه خضراء وتدق عمودنا وعمودنا وتزقفك وتدير نظام قون. قون عادي مرمى وتنصب عليه شبكه وتشده، اصبح القون هذا يعوض عنك على الحطبه الكبيره اللي كنت حتنصب عليها. يتعامل معك تعامل الاسماك.
ايوه تخش انت عاد من بحاري تبى توشك طويله بمشيت قدامك لغايه لما يخشن جوا هذا تجري عادش من دفع عليه ونصفق يخشن كلهم. تمام. هذه الوسائل الصيد بالشبك. في شويه ابتكارات اخرى يعني ممكن احنا في الضراح. الضراح هذه مخصوصه لصيد الاسماك. اسماك اصلا عباره عن الشبكه اللي عليها ثقل من الرصاص. عباره عن شبكه دائره على هيئه دائره مثلا المشهوره في كل مكان. نصف قطرها مثلا 2 متر 3 متر. يعني لما ترميها انت ومحاطه برصاص حبل من الرصاص، هذه لصيد الاسماك فقط. احنا نستخدمه فيها للصيد. يعني ممكن نسمينا مثلا لاي طير بيحر، سمينا ممكن نغاقه، ممكن يبلشون تحت الطبق، ممكن انك تمسكها لها طريقه معينه، خصوصا المحترف صيد السمك لها طريقه معينه انك تمشي وترميها. انت لما ترميها تبقى زي الرماكه بس على كبير. وميزه انك ترميها وحدك بعكس الرماكه. تمام. الرماكه لازم يستخدمها واحد بس. في واحد برضه ابدع مره درب الحمار بتاعه على الرماكه، ثم يربط طرف الحبل في السكينه ويجي ولا مثلا سمين يبدا يمشي برا هكا. فالبدوي لازم يبدع يعني. الفكر يجي من برا وهو يحط في شويه يعني. والله يحكوا عنه قال كان خلقه ضيق خالص مره. قال والله يحكي لي واحد قال لي مره جيت مسك حمار يضرب في البوكس. كان قال المهم لقي سمينه فعدى بالرماكه الحمار لقي بالزيحه ولا حاجه استحسنها فحب ياكلها فطبس شبكه طحن سمينه طارت. هذا الشبك خلاص كده؟ ما فيش اي وسيله للصيد بالشبك غير اللي قلت لك عليه. تمام. نبدا في السلاح اللي هو غالبا البندقيه الخرطوش والبندقيه الرش. تمام. نبدا كتراث قديم. كتراث قديم البنادق ام روحين. ام ايش؟ ام روحين. يعني روح وروح مثنى. روح. ايوه. اصلا كويس انك تطرقت للحته لان تيريك من جيل الثمانينات وتعال جاي من نادر يكون شاهد البندقة ام روحين. شاهدها بالعين ما نقولكش استخدمها. تمام. كانت البندقة اصلا لو ماسوره واحده كانوا يقولوا روح واحده. فداروا ماسورتين فاقول لك بندقة ام روحين انك تضرب طلقتين. كانت طبعا اعجاز. بس احنا تمام اختصارا نقول ام روحين. احنا نقول لك احنا جاتنا في الاخر يعني. الوالد عليه رحمه الله مواليد 1905. طبعا يعني سنة 20 كان في رائعان شبابه وكان يصيد. الحكي هذا طبعا من أكثر من 100 سنة. فنتكلم نقول لك إنه ولله الحمد يعني الشيء كان من أشهر صيادين مطروح ويونس الله يرحمه وبكرين الله يرحمه الله يرحمهم كلهم. فحكوا لنا القصص هذه وحكيت بندق ام روحين. عبارة عن إيش؟ كانت في الأول روح واحدة ما كانش عندنا. بس هذه كانت عند الفلاحين وقصة في سنة 1800 وشوي الموضوع. وبعدين جت ام روحين. ام روحين البندقة هذه عبارة عن ايش؟ عن كتلة مصبوبة زي ما هي ما تنفتحش. زي ما هي بندقة مصبوبة ماسورة ومباصة سرير. وفيها زنيدين زندة كبار. طيب وايش نعملها ازاي؟ لازم يبقى معك كالآتي: شنطة فيها علبة كبسون، علبة بارود اسمه بارود نظامي، علبة بارود أصلي، رش طبعا ايش انت اللي هتتحكم فيه. رش بتصنع الخرطوشه كل ما هي عباره عن الخرطوش انت اللي هتعبيها تو. يدوي. هذه هي الخامات تو اللي هيبدا الصياد الان يصنع الخرطوشه، يصنع الذخيره، يصنع الذخيره. انت تو معاك الهيكل بس. وفي حاجه ضروريه خالص عباره عن زي الخرزانه. اسمها المطرقه يقولوا عليها الابواتي. تو الماسورتين بالوضع هذا في حلقه في النص سكه صغيره تحط فيها المطرقه تحت. المطرقه دي خرزانه اطول من الماسوره شوي. ايش وظيفتها؟ تو انا مسكت البندقه ام روحين، اول حاجه نحط ايش؟ تحط البارود. تحط البارود ماسوره من قدام، تحطها بالايد بمكيال. كل حاجه معك مكيال. وتجيب المطرقه دي. المطرقه دي وظيفتها انك ترص بيها، وظيفتها تعرف كميه البارود اللي جوا الماسوره. لانك لو كترت كميه البارود هتعرض البندقه ليش؟ انفجار. بيت النار مش هيستحمل انفجار. فانت لما تحط شويه بارود وتحط المطرقه جوا هتبعها تطلع من الماسوره قديش؟ لو طلع من الماسوره مثلا 4 قواريط، عند البوادي هذه 8 قواريط الاربعه. 4 قواريط يبقى واجد 3 قواريط. شو فهمت؟ فانت تعرف كميه البارود من خلال البروز اللي زايد من المطرقه اللي دايرها. تمام. وبعدها تحط الرش، وبعدها تحط البشوره غالبا كان يديروا فيها من الليف بتاع النخل. الليف هذا بتاع النخل يلفها ويحطها جوا بخبط قصه تشحط عدل. وبعدها في حاجه اسمها الفونيه. الفونيه هذا بروز طالع من جوا، حلقه انبوبه
توصل لغايه البارود اللي جوا الماسوره. تحط فيه حاجه اسمها بارود نظامي، بارود اسودك، تحطها بترص ترص ترص. بعد ما ترص تجيب اخر حاجه الكبسونه، تقعد الزنت وتحط الكبسونه في الفوني. حقيت القصه طبعا انا شرحت لك القصه، تاخذ موال ومعك كذا نوع من رش رقيق ورش خشن. المطلوب منك انك تصنع خرطوشه داخل البندقيه. تحط بنفس حجم خرطوشه ولا بتكون كبيره؟ ما انت تتحكم فيها براحتك. بس لو زودت انت ايش؟ في خطر عليك. في خطر. يعني شيء واجد من الصيادين الاوائل كلهم كانوا فاقدين اطرافهم، غالبا الاصبع. الشيب الله يرحمه كان اصبع على طاير برضه من بندق ام رحين. زود كميه البارود جوا، فلما زود كميه البارود لما دوس فالبيت النار ما يستحملش الانفجار. ففرقه مع الجانب قاعد الزندق وتبدا عادش تنشل وتضرب. بس انت لك هيك طلقتين فقط. ما انت تدير طلقتين، انت توها الكلمه هذه في ماسوره واحده وتبدا الماسوره الاخرى نفس القصه. تقريبا زمن قديش انت لغايه ما تعبيها؟ يطول ساعه مثلا. ما انا خلينا في المرحين توا انك لما تضرب قصه ومرات تستقطع، يبقى البارود في فراغات تطول ما تك، يعني ممكن الطير يطير وتبقى انت لك مستني الانفجار. حيحصل لك حيحصل بس امنت الله. واللي فذا احيانا تطير مولع نار تطب في جزوف ولا حال فنيش فتولع. فكانت خطيره، وكانت خطيره يوم قبلت غير امنه لان من 1800 وشوي هي جات هنا وهي مستهلكه اصلا. بندق ام رحين هذه اول ما بديت جو الخواجات في مصر هنا وجو معاهم البنيدق، يعني بعض الناس يقولوا بندقه الغراف. يقولوا معاهم بندقه جا الخرطوش عاد. تو انت عارف ان هي بندقه اسمها تلغراف. ايش سبب التسميه؟ ما حدش يعرف. التلغراف عباره عن ايش؟ اللي هو البرق. انت لما تبعت الواحد يقول لك برقيه تلغراف، حاجه سريعه خالص. كانوا منبهرين ازاي طاخ طاخ ودلك وتحط طلقتين وترد طاخ طاخ. ومش متعود عليه. كان مشقه. الاول ديك ديك ديك، وبعد ما يخلص هو الوجه تمام يبدا. واحيانا الرش تطيح في الفونيه. تسد القصه تبقى معك ابره اخرى تبقى تسلك وموال. وممكن تكذب. ممكن تكذب عادي، الكبسوله ما تكش تبقى الكبسوله منديه عادي. وممكن ايش قلت لك تستقطع تضرب تك حيصير انفجار بس تستنى خلاص. قضي الامر ما بعد شوي بو وتخليك اسفل يقول لك خلاص وتخليك اسفل. ما هي انا الدخان يجيك عشان كده تطلع في توم وجري فعلا بالضبط. ايوه هنا البنادق خلي بالك، البنادق هذه بحث الافلام التاريخيه ايام الحمله الفرنسيه ونيه تلقاه واحد يضرب بس هذا ما يحطش رش، يحط رصاصه واحده. وممكن بندقه مرحين تحط بالليل نفس القصه. تلقاه بعد ما يضرب طاخ البندقه فيها سكينه من قدام. ليش؟ عشان عبال ما يملى لو جاك عدو ايش تتعامل معه. تلقى يطلع ويبدا يخبط وما كيسه البارود بتاعت البس والفرد اللي بده خط ورا هي. وهذا البارود البنادق طبعا البس والفرد في الاربعينات ما كانش فيه الخرطوش ساعتها. تمام. جات البندقه التلغراف سموها تلغراف من سرعتها. لكن ازاي تعمل اللي هو الخرطوش المجهز المعروف مجهز. والبندقه انك تفصحها وتحط ايش وتحط طلقتين وتضرب وتفصح وتحط قمه اليسر وقمه السرعه. بعد هيك جينا مرحله جت تلغراف. وفي بعض الناس انا يقولوا عليها طرح وبعدين يقولوا صرب، لكن اهل مطروح بروحها كانوا يقولوا تلغراف. جت عاد البندقه طبعا من صورتي هناك جت البندقه المنظره. ايش الميزه اللي فيها؟ ما قال لك حاجه سوبر. تو يقول لك بندقه سوبر يقولوا سوبر. هي جاي من كلمه سوبر اللي هو افضل يعني معدل. تمام. سوبر ماركت سوبر لوكس. طب ايش الميزه فيها هيك؟ مش اي ميزه خالص، يعني هيك زي هيك زي عادي. بس في ناس ما تريحش الا بالمنظر هذا. بس انا عن نفسي نحب التقليدي اللي هو التلغراف اللي تعودنا عليه. بس مريح المنظر هذا مريح. انك ايش يعني ايش لما تمد ما تحقش ايش غير الدبينه قدامك. تمام يعني مريح. بس ايش الراحه النفسيه بالنسبه لي نبيل نحب التلغراف. تمام. بعد كده تطور جت البنيدق قاعده طبعا جت البنيدق المتعدده الاوتوماتيك. كانت في الاول اوتوماتيك جر بالايد كل طلقه تضرب تسحب بيدك. توا بنيدق غاز ما شاء الله مجرد دوس غاز. هل في اكثر من 5 خرطوشات؟ في اكثر، في 6 وفي 9 وفي 12 وفي وصله انت تركبها وفي خازنه تركبها. بنيدق حديثه طبعا تفرجوا عليها هذه الحديث. طيب نجول بنيدق الرش. بنيدق الرش طبعا كانت فرحه اي عيل صغير. يعني كان حلم اي عيل صغير خصوصا فتره الثمانينات انه لما ابوه يقول له هنجيب لك بندق رش، خصوصا لما يحب الصيد. وكانت اساس الفرحه وكانت بندق الرمسيس غالبا. مش هحكي لك على البندق الاوليات خالص. بس نتكلم عن الفتره الاخيره. بندق الرمسيس كانت
حلم اي عيل صيد. وخلي بالك لازم اي واحد اللي هو ماهر بصيد الخرطوش لازم يكون ماهر بصيد الرش. لو بدأ على طول بالخرطوش من غير رش تحس انه طلع من الاعدادي على الكليه مرحله السنه وما مرش بها. تمام. هيبقى فيه خلل حتى لو كان صيد تلقى برضه ناقص. طب مهاره القنص اكثر بالرش، اعتبر ان الخرطوش بيفرش ورش تمام. واجد. صحيح؟ صح، بس الرش انك لازم تضرب هدف ثابت وتقرب منه. تمام. فسير، فانت البندقه اللي معك لو بندقه مضبوطه وقويه خلاص. ما هل ممكن توقع طير على الطاير ببندقه رش؟ ممكن، صارت واجد مش معينا بس مع كذا واحد. يعني كذا واحد رؤية العين. طب معك انت طير ايش؟ ضربت كم طير، ضربت بشلكة وضربت سمينة وطيور صغيرة واجد حميمة. بس يعني التوفيق وعدم يعني ايش 90% حظ يعني و10% ايش اساسيات صيد. تمام. هذه البندقة رش والحديث يطول فيها، ايش وسائل الصيد اخرى؟ ما دام تكلمنا على الطفولة وني كان اهم حاجة لازم نتكلم عليه الفخ. الفخ هذا طبعا ذكريات اي صيد، واي واحد ما صيدش في الصغر بالفخ تهيدي انحرم من متعة خطيرة خالص. طيب الفخ كان ممكن تشتريه جاهز؟ اللي كان الجاهز هذا ايش ما يكونش فيه السوقي، كنا نقول عليه سوقي ضعيف. كنا نديروا فيه احنا الصناعي، نقول الصناعي اللي هو صانع انت بيدك. صانع بيدي هو عادي سلك تل وتجيبوا حديد صغير سلك صغير وتدير هيكل بتاع الفخ سيل، يعني طريقه دورته سيله. بس نتكلم عن المتعه لان الغالب انه يصيد بيه السن الصغير، وفرحه العيل الصغير لما يمسك طير غير فرحه غير عاديه. طب انت معك الطير، معك الفخه، حتحط الطعمه فيها ايش؟ جعور، ديدان او بدفيس. وايش بدفيس هذا في حاجه غيره؟ ما فيش حاجه غير. انواع الجواعير واجد؟ جواعير الوان الملح الاصفر والحمر والابيض. في واحد برصين المهم الطير شيء عيلي اي حاجه تتحرك. تحطها في الغميزه السلك ننصب نلف عليه بالسلك نخليه بحس الجعور مرتفع، وطبعا لما يبقى مربوط عليه سلك يبدا في الحركه التقلب. يحاول يحرر نفسه. لما يبقى طبعا انت حطيت جعور تبدا تنصب الفخ وتردم الفخ وتخلي دوده بس لظهره، تحط ناطور وتدير ناطور اصلا كعلامه لك انت. لو نصبه في بارقايه تعرف وين، ولو حتى بارقايه برضه يركز فوق منه الطير. الغالب البركيزي يعني انك لو اسرع طير ينقب ايش؟ العضيضه بلا خلاف. بلا خلاف. تجي بعدها لكحس بلا خلاف. دقنوش ونفس القصه، بس الدقنوش اصل الدقنوش ما يجيش في الشنين، هذا عاوز قصه وحده. ف 90% من صيد الفخ 99% من صيد الفخ في الشنيني. اللقاي ما حدش، لان الديدان ما تلقاش لان هن يرقات فراشه ما تلقاش غير في الشنيني. شارع 4 و5 فتكثر الديدان نطلعوا فين الصيد في الشنين. طيب تمشي عند حطبه ولا حتى مطرح فاضي؟ انت هتصيد ايش تو؟ بركيزه مثلا. انا مشيت لقيت كان بركيزه نصب لهم في مطرح ندير ناطور عيلي ونبدا نجلي. يجي على طول يجري. وطبعا البركيزي يدير في مناوراتك على الفخ. ليش طيب؟ يخاف يكون لفعه؟ خوفا من اللفعه. طائر صحراوي طبعا البركيزي اللفعه عنده مهاره التخفي يطلع في يدير مناورات. هذه يدير مناورات ويرد ويدير مناورات ويرد. ممكن مره من المرات لو لفعه حتطلع تبين روحها يطير. تمام. وعندي سرعه غريبه يعني بركيزي تو ينقب. نبيدي صورت كم واحد بالتليفون زمان هكذا في 2007. البركيزي يبقى مصبي يشد جعور تو اتجاهك يشد جعور ويضربك فيه الفخ، تجي تلقى الفخ مسك كرعايه. يعني هو كاد ان ينجو. يعني هو لف وعدى مسكر عين. بعكس لكحس هذا غبي يعني يجي يشد جعور تلقى مسك مع راسه عمره ما يقدر يلفك ولا والبطز نفس القصه. تمام. طيب الطير هنا غير الحليق، انت ما توديش عند الفخ. لا انا هتجلي يعني. جلي عاد في التراث بتاعنا كان ايش؟ غادي تبعيش الحادي عاد نقولها ككلمات. تقول ايش؟ غادي مثلا بركيزه غادي يا بركيزه على اساس انه هو عارف اسمه بركيزه. ما انا بدي كنت نصيد مع اخوي صدقي. مره يجلف على الضيضه يقول لي يا الضيضه جيتنا بدي نقلد فيه قلت له يا بركيزه قال لي بس يا الضيضه ضربني والله على اساس اني ايش حتعرف على الطير. تمام. فحسيت ان ارتكبت ايش؟ خطا كبير. فتجلي المتعه كلها في لحظه ايش؟ لحظة جاية الطير على الفخ ولحظة عفطة الطير. طبعا لما الفخ يطربق يدير في هجيش. الهجيش هذا الواحد قلبي هفهف خلاص انسى شبردك، انسى شوك، انسى شبشبك، انسى اي هجمة. ما عندكش اي هدف من السرعة انه غير تحصل على الطير، لان هو مخالف شرعا الفخ هذا.
لو قتل لو مات لانه موقوده ما فيش حليل. فاحنا كنا يسب له يقول لك لا لازم بسم على الفخ، تفتح الفخ بسم الله وتطربق حاجات طبعا اعذار وهي. واحيانا بعد معانيه مثلا تبع تجلي يمسك الطير يبقى الفخ وتلقى الطير ميت، نذبح ونبى نعصر فيه نقول لا او نزل دم، هو ميت لساعه. بس ايش تصعب عليك انك بعد المجهود والتعب هذا كله ان الطير يروح منك بس. وفي طبعا وسيله اخرى النبله. النبله كانوا بوادي يعني ممكن حياه صافي بحدد عليه رحمه الله اخ شلوف كان فنان في النبله، كان يجيب فحل بالنبله من طيور صغيرات ولا كله؟ طيور اي حاجه قديمه زلطه يحط فيها، ياخذ معي ينقي زلاطك مدورك للنبله ومعي نبله ومعي سيور احتياطي يبقى مشي وشغال ما فيش بيناد قرش وصيد ملا حد. وكان عنده مهاره بس برضه هذه مخالفه شرعا. ايش ما تخترقش. هل يوجد وسائل صيد اخرى؟ هذه الوسائل اللي صيدوا بها بس عاد ممكن واحد يفنن يعني ممكن طبعا بعد ما اطلعنا على النت وتفرجنا لقينا ايش يعني ابسط حاجه في عيدان لاصقه جديده تو جت مطروحا عودك وفي ماده صمغيه تحطها في الحطبه الطير وتبى مشغل جهاز الطير ينزل عليه يلتصق صامغ. هذه وسيله طبعا جديده استخدموا فيها. وبالنسبه للبوادي اهم حاجه يحصل على الطير، حيطه ماشي، عصايه ماشي، اي وسيله المهم الطير ما يمشيش. وبالهبل نعرف واحدين واجد وقع طيور بحيط بالهبل، تلقى طير راقد ما يسيبش. فهذه الوسائل اللي استخدمت مطروح ولسه حتستجد. طبعا تفرجنا على النت ولقينا وسائل واجده خالص وحاجات غريبه وحاجات مطروح من ضمن الشبك الفارقه عليك تفرد زي الطراحه على كبير، هذه اللي تجي في البرادي انا يقطع بها الصيد. ايش الفرق بين صيد زمان وصيد توا؟ صيد توا صيد سهل. يعني توا في حاجه جديده البرادي. البرد يظهر مستنقع مائي اللي هو اساس الطيور اللي بطير وبفسوكه والودد. من قبل ما كانش حد يعرفهم غير اهل مطروح، الحفره بتاعت مطروح عشان المليحه والمليحه الشرقيه الافراد وعندات العبيدي وعندات مرزيق واهل السلوم اللي عندهم برادي. وفي كم مكان هيك زي المثيني وزي مرزوق فيهم برادي طبيعيه كان يجانا طيور. توا كثروا الصيده وتموا عايزين طيور البرادي فتم يدير في برادي. يدير في برد ازاي؟ يدير في نظام حوض كبير مستنقع مائي كبير يحط فيه اهداف ويحط فيه جهاز ويدير لبديه وبقي نحكي زي ما حكينا معاه بيجي فرق نغاق ينزل قدامه. الصيد سهل تو بس مكلف يعني في امكانيات ماديه حتعرف تصيد تو حتدير بردي في اي مكان وحتصيد وانت متريح. يعني النغاقه شهابه كانت شهوه، كنا في اخر الموسم انت وقعت كم واحد 12 وانت 13 وانت تو ممكن تجيبهم في يوم واحد مع البرادين. وفي الختام ما هي أمتع وسيلة من وسائل الصيد؟ طبعا تختلف من واحد لواحد. من واحد لواحد لكن لا يختلف عليها أن صيدنا بين كله باستثناء مرحين بس تفرجت عليها. لكن أمتع وسيلة الخرطوش. سبب وأمتع ضربة الطير. ما هو أمتع وسيلة الخرطوش ليش؟ الطير طول ما هو في الأرض صيد سهل وهو مهدد حتى هو عارف طير. وانت كصياد طول ما انت تحب في الطير طاير وانت ايش فاقد فيه الامل لغايه لما ينزل ممكن تذبحها في النغاقه انزلت لما تنزل تفرح لانها حتبدا عمليه الصيد. فالخرطوش الحاجه الوحيده اللي تخليك تصيد حاجه طايره وهي تشعر بالامان. هي تو في الارض لما تحس باي خطر حتطير فانت عندك امكانيه انك تجيبها وهي طايره. وكل طير له طيحه معينه وله منظر معين. هذه ايش متعه. اي نعم الملطاش يجيب حاجه طايره بس الملطاش حاجه مالكش دخل فيها انت تتفرج من بعيد بس وهي طايره. فالخرطوش هو امتع حاجه من ناحيه انك تجيب الطير وهو الوضع طاير. عمر حميد البسطة شكرا لك على هذا اللقاء. شكرا استاذ اسماعيل. تحت ظلال الزيتون تحت ظلال الزيتون تحت ظلال الزيتون.